زمن أج بربارين اتهدو قاله أو مارينيس نمن صلاة وسكنو وانا كنا قولي ياتو ورّي أريد قد فتيس كنو قرتي نو منج بربرو يتي سلاني سن سلاني صلاة سن صلاة سرّي تيمتي صلاة إسا هم تورا إدوم سلاني رسولي صلوات ربي السلام عليه هم تورا نميت ربي سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر فحشاء منكر بدي الدار راغرتي سلاني سن أوركو صلاة رسولي صلوات ربي السلام عليه صلوا كما رأيتموني أصلي أبو صلاة كان صلاة الصلاة أما نافتك صلاة كغرتي رسولي صلاة سن صلاة جرّة صلاة كذي صلاة برجوك أبدا بالله عليك برجوك أبدا دور لا إلا بالشاتين وفوق أبدا تويدان بالشاتين وفوق أبدا ديس دبي سياسة قرتي لا إله إلا الله برجوك أبدا سيقله سياسة لا إله إلا الله سياسة عجائبات بي سياسة الخالق سيقله سياسة ربي سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخواجه كتناعتشو لتكنفين كمو أتقرتي وام براه إنما المؤمنون إخوة قرتي سخيسا كني دليت سخيسا قراني تبرا سر قطبان سوفتوير براه مال قرتي أتي مال سر إيغن قرتي خيرين أتي سر إيغن مال تجرده داراسي قراني لكيسي كاسني إذن دوبا قرتي ما رأيت أحدا سيقالي أخلص صلاة نما صلاة قرتي إيس نما إسا في سلاني والإنبين أو تلاعب بها أما صلاة التبت إلا فسدت أموره أمرين سابت دوالين تاني والله وبالله ميلالتي ورقرتي فيتو نورز أمريكتي فيتو أفريكا بيتين الراخاس بكيو الراخاس فقون دقينتي قوم متين يتعافان كان دوبت بيا الراخاسي بكتي بقت الراخاسي نورز أمريكاني أستراليان أوروبان مالين بيا رباتين خزيينو تتكينينو ترجلو لالتي هل قومين غرتي كجرو بيا باتتو صلاة قوتو صلاتي مسجد نجارتني مسجد ساني قوتني صلاتني ديم لالخابدو ديمي ديم لالخا بيم مسجد جارو مسجد نسادوا أمريكا مسجد جارو مسجد نسادوا كندا مسجد جارو مسجد نسادوا قومي بلاد صلاة أليس كذلك؟ يقول ليسو أكسمو كسيمتي نعم أكس شكيت كمالي بدون شك الجواب نعم جوابني نعم الذين يتلاعبون بالصلاة صلاة التورتبت فكيسني مسجد نجارا مسجد نساني كلها زيرو كلها مسجد نساني ولا بيرا يقلي كلها مسجد انظر قومي قرتي مسجد قوتي صلاة تلالتي مرارا وتكرارا ددي بفني دبنا وانكن ولأجل قرتي كسيف تاتوف ورّي كجيبا أوديسو كجيبا خانا ددي بيسي دقاقون nuti gartee dhugaa kitaaba rabbii dubbannaa dhugaa kana deddeebifnee yoo gartee ummata keessatti gartee sammuu ummataa keessa seef goonee wabillaa aleek abadan guyyat akka maraataatti salaata kanarraa dubbanna akka nama salaata irraa tuqameetti dhiga boleesso liannahu hayaanni oksijiinni keenya salaata biduuni salaati laa hayaata boo jiruun hin jirtu oksijiina yoo gartee qatsirraa jee hafuurri kun kutteeti صلاة يوم قبان خطيات سرا دامت بوت هر كر رادي كدو نمن سلان مال غرتي هري رومال وجي قبداتي نمن سلان نبو بليسو إيغا هري رومال وجي قبداتي مال ولي قبدا مال غرتي سيفيني مال ولي قبدا نمن سلان إيغا بليسو إذن مسجد جارو مال غدو أبو نما مسجد تيغلچا نما مسجد الصلاة جان هاي صلاة جان مسجد نينيوف جارمه موغرتي گيتي في
akka turistiin dhuftee ilaaltuufi masgiinni akkatti salaannuufi billaalee wanni ijaarameef qawmii masgiida guuttee salaattu ta'eega gartee subii salaattee hirribatti hin deebin qawmiin teenya ta'eega subii salaattee hirriba deebitu ayyu musiibatin haadha wayta riskiin gartee hiramtu raftaa jeen Abdallah ibn Abbas ilma isaa ka subii salaatee hirriba deebe eegaa boleesso maali boleesso nama subiin gartee subii salaateetti quraan zikrii godhee quraana isaa qaree juuza tokkollee taatu qaree gartee kara dalagaa isaa bahee gartee saa 12 dukkaana banu anfariiraa jaaniin maali woo kun anfariiraan gartee saa 12 dukkaana banaa barja sa'aa riskiin hiramtu qoomiin rafti lafaa keezaa 5 fi 6 gartee akkana rabbiin kiyya maaree na godhe ani maaloo biyya tana rafite akkana ta'ee maarrete tanaaf in salaattuumi wanni ati dalaydu barakaan qabdu tuubbo asiinsi kaayanii biilli ajaa'ibaa ummataa si nyaata dalayde eeysa baafta kanachin neyta agartee akkasi godhu rabbiin agartee kaaliqni waan inni dalagu agartee mi dubbii waan kaaliqni dalagu agartee رب العزة والجلال وانفلوا دلك سيدليسي سي اچوما سينك تاني خاو دورا غرتي تايچو تاني خا جلي اورا كس غد اتي تجارو تتافي غد سيغله صلاه الرا مشغوله تات عبد العزيز بن مروان الميسا غرتي صالح بن كيسان عالم قدت خنيتي المخي خنا صلاة رتي سيجي تربية جايبتي غرتينا قد سي جيني اينيون عبد العزيز انجتشو عمر بن عبد العزيز كغرتي خليفة شنفا جاني خاق ان غرتي امة اسلاما بولچو تورسن قال عبد العزيز بن مروان أبان عمر بن عبد العزيز يجو عمر الميسا غنا فود غرتي عالما كنه المخي غنا صلاه رتي سيغي علمي برسيسي جين على عبد العزيز بن مروان يجو إسا أنغو قبو بر بولچا بيا امتا المسا غنا غرتي دين نابر سيسي صلاه رن ناجبيس kana duuba gartee oduma akkasitti ilmii baratuu aalimticha kana biratti egaa guyyaa kan gartee rifeensa dheeraa qaba oduma rifeensa kana filee gaqqabee qacoollotti gartee ciibsuu wanni godhuuti filtuu isaatiin salaanni itti gartee salaanni rakaan lama maal gartee salaanni isa dabre arke aalimtichi kun eeysa turtee dhuftee jeen filtuutu gartee rifeensa kiyya naaga qabuu didee saniin gartee filadhee sirritti rifeensa kana gartee gaciibsee kasit dhufee jeen shuf billah aleek ati jeen salaata rabbi firee rifeensa keetii gartee irra jabeessite jeen salaata rabbi irra rifeensa keetii sibiratti jabaadha jeen waytuma sana abbakka tabe abbaan gartee bulchaa amiirul mu'miniin Abdulaziz ibn Marwan تختبيه كنو علمي أكنت رفين سفلون صلاة ربي راقرتي سيه وستي بودا نيدو فيجين ويتو مثلا أبان دفع أتوانا كنا قوتني رفين سخي صلاة راقرتي سر رجالة ماتي تربية كنارت حالة كنارت سندوب بسجين انغاري في سخنا هادو جين أبان
سندوبي سجين أنقري في سكن عادو أكسر في سكن عاده صلاة ساجة بيسه عمر بن عبد العزيز عدلي إني إيرما إني قرتي إتي والقت قرتي أمة مسلمة بلج سيقولي خطكا تفاه نياتن كان يو المثال فاول فودة تا أمة إسلاما غيسا أخ درب جان وري مسلمان نياتا وري مسلمان نياتا جارتي دالكينو بربادي جان بلچا بيات بالله عليك جارتي اللكينو بربادي جان ساعتي أمير المؤمنين تاتي هاي نوز بيلا نفته سبقوا بارتي اللكي بربادي تا هاي آتي بر بلچا بياتي بلچا بياتو وري نماتي نيادا وري نماتي ساما جان جارتي إخواني إذن دوبا عمر بن عبد العزيز أكست تربية جايبة إساتك لا دو إسا غرتي دوران صلاة غرتي دبر سيري في سفر فلتي والنجو أرى كم من الشباب درجة جيس إسبورتي رتيرو سافت إسبورتين دلقين جاتشومت إسبورتين غاري ولكن دو إسبورتي دلقو أسرين أزانمي غرتي إني إسبورتو مجرو خجما قمو خجما غرتي ودوما إني جما غنا چفقاتو غرتي أسري زوري وني ميكا يسدب تقولي خغرتي دكانا ساخيسة تاو خدكانا ساخيسة تغرتي ماملي كستمرت دماتي خيسان كان قد ديبسي دكانا چوفي مسجدن ديني خاچمت ودوما غرغراتو أسري نسدبرتو